يوم العيد تاج العيد صاح، يوم العيد تاج العيد صاح، يوم العيد تاج العيد. امير المؤمنين يقول اذا كانك تحب طرواه لو ان العود زلمة تعاركت وياه. بمشعوف ركبت ودفعت بالمرد وخضت من جل وياي وقمت اعش بردي، كان الوقت عوز وكل شي ما عدو. حسبت حساب اخوي، حسبت حساب اخوي وهذا خوش حساب. يا حين قال ولساني حياة بالخير لكن خابرين بالخفايا ابن اخي يبشر، والصعب حنا نقضاه وربك يسهل اللي يصل فيها النوايا. يا من اخي. يجيب الزرع محصوله من ينام وتكره الوادم الخير، من ينام ترى بنادم اخو الميت، من ينام ويا نايم ما دريت الصار بيه. الحزن يا صاح، الحزن يا صاح من نجفيت دقناعي وحد الراس يجي البطران. انا الدقيته يمتى العوز دقناي وتشيع بالكذب خايب علي، لو كان الفقر رجلا. امير المؤمنين يقول، امير المؤمنين يقول اذا كانك تحب طرواه لو ان العوز زلمة تعاركت وياه. الحزن يا صاح، الحزن يا صاح من نجفيت دق ناي وحد الراس يجي البطران. الحزن يا صاح من نجفيت دق ناي وحد الراس يجي البطران. انا الدقيته يمتى العوز دقناي وتشيع بالكذب خايب علي. امير المؤمنين يقول، امير المؤمنين يقول اذا كانك تحب طرواه لو ان العوز زلمة تعاركت وياه، وتعيش بخير كلها وما بشر يدنا. هاو زلمة العوز اقطع راسه، لو زلمة العوز. أخرجها الوائلي. يا ولف من جفاك نروح ما ليت رحت وكم فراغ بعقل علي دنياي من نوميت ما ليت نزل ايدك ولك طاحت علي. يا ولف من جفاك نروح ما ليت رحت وكم فراغ بعقل علي دنياي من نوميت ما ليت نزل ايدك ولك طاحت علي. يا هل ساكن دليل وخاطر مكسور وعلى ساعة الدمع بركان بي يثور، الشامت من حجاله خلى بي شاجور بصدره ومن خل سوان، الكم شامت الرادي يطشر الغوان، جي هو مثقف وانا بن معدان، احنا ولاد ابونا موش ولد فلان، وروح الهورنا وجرب ليالينا. اهلا ايامنا الخلصت بالتجنيد، نريد من الوقت والوقت منا يريد، بعد كانوا نهلنا مبين من بعيد، ولليوم الموقد ما طافي. بمشعوف ركبت ودفعت بالمرد وخضت من جل وياي وقمت اعش بردي، كان الوقت عوز وكل شي ما عدوا بالمنجل، عيشت عيال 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 بالمنجل، وعيشت عيال بالمنجل، عيشت عيال، عيشت عيال، عيشت عيال، عيشت عيال. من رخصة اخوته ورخصة الميدان عد. عندي كم هوسر دهوسهن على الصحبان، موش قال الراو قصاهن إلي فلان وكاتبهن بيد على لسان. حقيقي موقف حقيقي. سولف عن صديقه وقال يا ابو العوف صاحبت واحد عجيد وما يعرف الخوف، يفزع له ويجيني بكل وقت ملهوف، وافزع له بكل هندومان. حسبت حساب اخوي، وهذا خوش حساب. اخرجها ويت واحد صرنا احنا بدون دقة باب. حسبت حساب اخوي وهذا خوش حساب، وبيت واحد صرنا احنا بدون دقة باب. ولكن العوز مرة وضكني الطلاب وسد حلق اللي يطلب من جيبه. يقول مو رحيم، حرت بمر الصديق وكشفت علتي، وطلع مو من هلا الله عرفت سالفتي. ياكل بزاد الخسيس وعينه يم اختي، ياكل بزاد الخسيس وعينه يم اختي، ياكل بزاد الخسيس وعينه يم اختي، ونكراه. حسبت حساب اخوي وهذا خوش حساب، حسبت حساب اخوي وهذا خوش حساب، وبيت واحد صرنا احنا بدون دقة باب. ولكن العوز مرة وضكني الطلاب وسد حلق اللي يطلب من جيبه. حرت بمر الصديق وكشفت علتي، وطلع مو من هلا الله عرفت سالفتي. ياكل بزاد الخسيس وعينه يم اخته ونكراها الخوه بهالساعه. هاي الصحبه قالوا ناتج الخوه، ولو مخزن مفرغ بيه قال اشبه ما عده شرف واخلاق، كل من بالربع سوى والناقص طيره يسويه. قال يا قلبي شجاك وعلما تعاتب، سد بابك يا قلبي وبعد للصاحب. عمرها العين ما تتعلى على الحاجة. قطرتنا تالي المساير والتاهلي عود قرمن خابرين في الدراي، تريح هنا قال ولساني حياه بالخير لكن خابرين بالخفايا. ابن اخي يبشر والصعب حنا نقضاه وربك يسهل اللي يصفيها النوايا. يا من خير انا عارفه انسان صاحب معرفه، قال لي ابويا قباله اقعد واللي بقلبك كشفه. قلت له وصف لي يا حج صاحب الشايل وفا، قال اسمع وافهم يا وليدي، انا راح ابدو واسولف وانتخذ مني الكلام. الصاحب الزين هو مبين مثل نور بالظلام، تستدل بيه انت دربك ما منو يقضي بسلام، وبعيهن يصبح تتشايل. من تروك الخيل حدك ابد ما ينقضها، هذا الشايب يقول من تروك الخيل حدك ابد ما ينقض ظهر، يصيح ابشر يا رفيجي وعنك انزاح الخطر، وخلق يصبح لك يا ابوي لو ان وازاك الدهر ويشيل التكلف بمتونه. لو ان بكرير لو ان بشينا يا اخويا انجاب ذكرك وانطرف، الغابك يرده بعرفته وما يريدك تشكره، واللي يسويه الرفيجه ابد لا ما يذكره، وممنون يصيح على رفيجه. انا وصفت المداعس والوقف بيها الرفيج، وانت الشطوط تعرفه اقياش بيهن والغميج، او حكي هذا اللي حكيته مثبت وكلش حتيج، وقالت العراف بغاية. نعرف الملح فوق الزاد يا الراش، وصديج الجرح رشه وحيل هضيم الرايه لو بجفوف يا الراش، يشد والشيخ واقف بالثنين.